سلام دراري، نكملوا مع لي ليميت ديال لي فونكسيون راسيونيل. هنايا لي ليميت كاملين او فوازيناج ديال لانفيني. نبداو بلا بروميير ليميت. ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x carré plus x plus 1 sur x moins 2. هنايا عندي واحد القاعده في الكور كتقول لك لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اون فونكسيون راسيونيل ايغال او رابور ديال لي termes de plus haute puissance ديال النيميراتور او دينوميناتور. سيتادير هنايا شنو كنشدو لي termes اللي عندهم لا بلو غروند بويسونس في النيميراتور هي 2x كاري وهاد اكس هذا هي الليميت lorsque x tend vers plus l'infini. هاد القاعدة راه صالحة غير في voisinage plus l'infini ديال لو رابور ديال لي بلو غروند بويسونس ديال لي termes de plus haute puissance. هنايا 2x كاري ونقسمها على x اللي هي الليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x اللي هي plus l'infini. وكاينه لا ميثود الثانيه، هذه الميثود الاولى كنابليكي ديريكتومون لا ريغل. كاينه لا ميثود الثانيه ليميت لوسكو x tend vers plus l'infini. غادي نفاكتوريزي بx كاري، غتجيني 2 plus 1 sur x plus 1 sur x كاري. هنايا نفاكتوريزي بx، نسامبليفي x مع 2 هنايا عندنا لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x égale à la limite plus l'infini ديال 1 sur x carré égale à la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال moins 2 sur x égale à 0. ديما عدد على x lorsque x tend vers plus l'infini عدد على x ديما كيساوي 0. 1 sur x 1 sur x carré moins 2 sur x 1 sur une quantité اللي كتمشي plus l'infini راه ديما كتساوي زيرو. ديما عقل بحال كنشدو مثلا شي خبزه وتنقول لك قسمها ليا على الصين الشعبيه، راه ما تجيك حتى لعبه، تجيك زيرو. هذا يمشي لجوج، هذا يمشي لواحد، هذا كيمشي لواحد، هذا كيمشي لجوج، وهذا كيمشي لبلوس لانفيني. بلوس لانفيني فوا دو هي بلوس لانفيني. Nous avons maintenant la deuxième limite, limite lorsque x tend vers plus l'infini, d'IL 2x carré plus x plus 3 sur x carré moins 2. Maintenant, la première méthode, la méthode la limite lorsque x tend vers plus l'infini, d'IL une fonction rationnelle égale la limite d'IL le quotient d'IL les termes des plus grandes puissances. هذه البويسونس الكبيره وهذه البويسونس الكبيره كندير لهم الرابور 2x كاري على x كاري. هنايا غادي نسامبليفي، غادي تبقى ليا جوج. الميثود الثانيه هذه ام جوج ام واحد. دوزيام ميثود، الميثود الثانيه كنفاكتوريزي بلا بلو غروند بويسونس اللي عندي في النيميراتور ولا بلو غروند بويسونس اللي عندي في الدينوميناتور. x carré 2 plus 1 sur x plus 3 sur x carré sur x carré fois 1 moins 2 sur x carré. هنايا x carré تمشي مع x carré هي limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2 plus 1 sur x plus 3 sur x carré 1 moins 2 sur x carré اللي هي هنايا الليميت ديال هذه الليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x هي 0. عدد على x من كيمشي x لبلوس لانفيني راه هي 0 كما قلت لكم، بحال كتشد خبزه وتقسمها على السين الشعبيه.
ليميت ديال 3 على اكس كاري لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني حتى هي زيرو. بحال كتشد ثلاثه د اللعيبات وكتبغي تقسمهم على شي عدد كبير ديال البوبولاسيون راه ما تجيهم والو. هي تبقى ليا هنايا هذه كتمشي حتى هي لزيرو، هذه لزيرو، غتبقى ليا جوج. ندوزو لا troisième limite, limite lorsque x tend vers plus l'infini, ديال 2x3 moins 3 sur 1 moins x carré. هنايا لاحظتو الا بغينا نابليكيو ديك لا ريغل اللي كتقول لك لو رابور ديال لي تيرم دو بلو هو بويسونس ديال بلو غران دوغري، شنو كنديرو هنايا؟ هنا عندنا البويسونس الكبيره في النيميراتور هي 2x3 وهنايا راه هي x كاري. هنا راه اكسبري انا بديت لكم ب1 غير باش تردوا البال. هنايا راه لي بويسونس راه رتبتهم باوردر كرواسون، ديما حنايا خاصنا نرتبوهم باوردر ديكرواسون من الكبير للصغير. ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني 2x3 موان 3 هادي راه ردها هنايا موان اكس كاري بلوس 1. دابا عاد انا ابليكي لا ريغل، نشد لي بلو غران بويسونس اللي هي 2x3 على موان اكس كاري اللي هي لا ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني ديال موان 2x اللي هي موان لانفيني. سينون تقدر تفاكتوريزي بإكس 3 وهنايا بإكس كاري وتسامبليفي. نشوفو لا دانيير ليميت هي ليميت لوسكو إكس طون فير موان لانفيني ديال 3 إكس كاري موان 2 إكس كاري موان 7 سور إكس كاري بلوس 4. هادي نقدر ندير ليها نيشان هي ليميت لوسكو إكس طون فير موان لانفيني ديال 3 إكس كاري بلوس 2 إكس باغون هي 3 إكس 3 plus 2x carré moins 7. هنايا شنو هي البويسونس الكبيرة؟ راه هي x4. هنايا راه بادي ب x2 و x4. أرد x4 هنايا هي ليميت لوسكو x tend vers plus l'infini. شنو هما لي تيرم اللي عندهم البلو هو دوغري؟ هي هذا و هذا. هي جينا 3x3 sur x4 اللي هي ليميت لوسكو x tend vers plus l'infini ديال 3 sur x اللي هي 0. هادي الميثود الاولى. بغينا نديرو الميثود الثانيه، غادي نفاكتوريزي ب x على بويسونس الكبيره هي هنايا عندي x3 اللي هي جوج بلس باردون هنا غادي نفاكتوريزي باش تمشي ليا هنايا x3 مع هادي باش تبقى ليا 1 sur x. نعاود نكتبها 1 sur x fois 3 plus 2 sur x moins 7 sur x carré sur 1 plus 1 sur x carré. هادي كتمشي ل 3 هادي كتمشي ل 1 و 1 sur moins l'infini كتمشي ل 0. هي 3 على موان لانفيني اللي هي 0.